السلام عليكم tout le monde. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وكامل لاباس. الوغ درت لكم ان بوتي فلوج يبدا من الحد حتى يومنا هذا، يعني حتى الثلاثة. الوغ كيما راكم تشوفوا الحد الصباح نط حبيت نروح الحمام. انا اون فوا بار سيمين لازم نروح الحمام، نموت على الحمام، انا عاشقة الحمام. كيما راكم تشوفوا هذا الحمام تاع لوتيل تاع إليت وورد اللي في فان. حمام مليح، عندكم من الصباح حتى الثلاثة. وفوق 3 يولي الحمام ميكس، يعني رجال ونساء، بس صباح غير نساء. درت تحميمة هايلة وريحت وحسيت روحي بيان وقع وكلش. وداير حبيت نوريكم لي برودوي اللي راني نستعملهم. كيما هذا بونتين جديد راني نستعمل الشعري مخدوم بالورد، يعني et en même temps هذا c'est un masque pour les cheveux مخدوم بالافوكا et العسل. راني نسي فيه ما على باليش جو هادو كاع سي دي برودوي راني نسيهم جدد، ما باشين مليح ولا لا. وبيان سور الكياسة من الجزائر made in Algeria. Après je suis sortie من الحمام، je suis sortie على بالي en temps normal ما لازمش نخرج، ماما كانت تشوفني تغسلني، mais je voulais absolument faire نفطر برا، يعني ندير لو بوتي ديجوني ديالي برا. j'ai pris mon petit déjeuner، كليت شبعت الحمد لله. مور le petit déjeuner حبيت نروح للسينما. au début non je me suis dit نروح centre commercial، بعد كي رحت للسونتر كوميرسيال je me suis dit يلا ندخل السينما. دخلت للسينما، j'ai vu un film il était pas mal، عجبني انتيك. جوزنا الوقت كما يقولوا. موراها جو سوي ديسوندو للسونتر كوميرسيال، شفت الالكتروميناجي، السومه تاع هذه حبيت نعرف لي بري فيو طلع بزاف الدولار. الو حبيت نعرف لي بري وين راهم يدوروا اي تو. داير حبيت نسقسيكم بور لي جون اللي يستعملوا كيما قلت لكم لي جون اللي يستعملوا لي بروس ا دون اورال بي، واش رايكم فيهم؟ اسكو ملاح ولا لا؟ et surtout j'aimerais bien avoir un avis تاع un dentiste ولا اسكو ملاح لي دون ولا لا. فوالا سينون فوالا هذا كيما يقولوا الشارع تاع فان تاع بيكيولو. شارع مليح، ما يرقدوش كامل فريمون ما يرقدوش، tout le temps كاين الغاشي، et tout le temps الناس تشري تقضي دير شوبينغ تحيرو. d'ailleurs en parlant de shopping j'ai acheté 2 pyjamas. هذه نسيتها لا مارك، نسيت اسمها لا مارك، المهم صالي ترو دو ميموار. شريت هاد لو بيجاما 500 ليرة فوالا. 100% genre soie la soie et tout la qualité روعة. واش نقول لكم عجبني بزاف لا كاليتي، même si غالي شوية mais bon. mais sinon هذا تاني شريته، هذا كان en promotion 199 ليرة. عجبتني ميم لا كاليتي تاع لو بيجاما، باسكو لو بيجاما il est important كي ترقدوا. وشوفوا تعلمت حاجه يا با ميو كو لا كاليتي، قد ما تشرو حاجه كاليتي قد ما تشد لكم وقد ما تخرج عليكم. فوالا موراها بيان سور نط صباح بكري 7 du matin، رحت حتى الحكاري. دايوغ حكاري هذيك المهم في الطريق دايوغ جي فيو هاد لو شاتو، لو مانيفيك شاتو، عجبني بزاف. ما عبيش انا نحب لي زيستوار هكذا لي كونت دو في تو، عجبني بزاف هاد لو شاتو، جو لو تروف مانيفيك. جوغي ايمي نحوس على ليستوار ديالو مي جي با يو لو، مي ان شاء الله نحوس على ليستوار ونحكي لكم عليها. سينو on a pris le petit déjeuner تاعنا rapidement, vite fait. Après, j'ai fait un petit tour en ville. واش كاين واش ما كاش، كيفاه جايه لا فيل. داير الناس كيما راكم تشوفوا هذا اللي عنده شاشيه انا نعيط لها شاشيه مي بون. يافي كلكو بيرسون اللي دايرين هذيك العفسه تاعهم كيما تاع العراقيين. اي سي اون بيتيت فيل جور اسي سامبا، عجبتني. معمره فيها لي كافيتيريا، جو ماتوندي با يكونوا فيها لي كافيتيريا بزاف، مي فيها بزاف لي كافيتيريا. داير دخلت لها نشرب قهوه، من بعد دخلت للاخرى ما قعدتش في بلاصه، باسكو كون تحبي تو ديكوفر تو تشوفي الناس كيف جايين. انا ما على باليش، انا هكذا نحب نفهم، نحب نحوس نفهم، نحب نعرف العقليه تاع هذوك الناس اي تو. ابري جينا لهنا اون مانجي، كلينا هنايا. واش كليت هكذاك؟ وي كليت البروشيت دو فياند وميلانج، يعني بروشيت دو فياند et puis voilà c'était bon ça va. sinon après غدوه من داك يعني اللي رانا اليوم يومنا الحاضر
نضت الصباح à 7h30 du matin, j'ai pris mon petit déjeuner, لبست لي فاليز داير كنت وريتهم لكم في ستوري. جيت فاليزه وحده خلصت عليا، رحت بثلاثه فاليزات. المهم ركبت لافيون داير ما جيت نلقاه فول يا جدكم. ركبت لافيون لانطاليا، ومن بعدين من انطاليا ركبت لو بوس، راني في البوس هنايا حتى لاسبارتا. ركبت لو بوس حتى لاسبارتا. لو بوس سيتي تري تري كونفورتابل، سيتي سامبا. فوالا، نخليكم شويه تستمتعوا باسكو هضرت بزاف. هاي لحقت لوتيل، حبيت نوري لكم ما شامبر. لوتيل سي هيلتون في سبارتا. جادور هاد لوتيل، سي با لا بروميير فوا نجي ليه، جو لادور. Vous imaginez que genre فطرت 17h ولا 17h30 حتى فريت شغالاتي باش قدرت نفطر، باش هكذا نريح حيتو نعرف بلي نريح حيتو. ابخي فوالا دخلت لوتيل جي بري اون دوش وهكذا خلص نهاري. فوالا لي مينيسكرو بيزو، تهلاو في روحكم، تهلاو في ناس تحبوها، ما تنساوش.